احمد شو اسمه هذا الامام؟ عز الدين ابو حمرة. عز الدين ابو حمرة. يا اخي بالكعبة فشلتونا والله العظيم، يعني بشرفكم امام، يعني هسه من اقول زربه زربه، امام اسمه ابو حمرة، ماكو نوم ابن موسى الكاظم، موسى الكاظم يعني عاف الاسامي كلها، وامام هو يسمي ابنه اللقب مالته ابو حمرة، لو هو هذا ابن الكاظم يسموا اللقب مالته ابو حمرة، ادري افتهم مالته المراد شنو؟ كفران، المراد مالته شنو؟ بطل double black، بطلين بيره، يا الهي هيك، يا الهي بجاه ابو حمرة ارزقنا لو كفرنا، يا الهي بجاه ابو حمرة شنو اغفر لنا لو شو اسمه سكرنا، غير تيم شرفكم يعني لسان ابو حمرة، يعني والله العظيم فشلتونا، يوميا مطلعين لنا نبي جديد، خضروات بنت الحسن، ابو حمرة ابن الكاظم، ما ادري منو، يا اخي عيب والله فشله، عيب عيب، هم 12 امام بعد ما نعرف البقية، ما نعرف يوم خرب هالعيشه الجايفه، ابو حمرة بشرفكم، ابو حمرة صار هسه ابن الكاظم، لك ماكو هيك لقب ذاك اليوم طلعوا لي اياه، لا ذاك اليوم لين شرقوني بالطماطم كنت امثل ويا جيش الشمر، ضربوني بطماطم وطلعوا لي هذا اللقب ابو حمرة، ها هي يعني كفرنا.